بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وأما بعد. أحبابي الكرام، لقاء متجدد مع حضراتكم دائما، وتعالوا النهارده نشوف أب بيعلم ابنه الحكمة ويدي لابنه درس من دروس الحياة، عشان الدرس ده يكون درس لينا كلنا وأنا قبل حضراتكم. درسنا النهارده عن أب خرج هو وابنه وقال له: عاوز يا ابني تتعلم درس مهم جدا من دروس الحياة؟ تعالى معايا. فخرج الأب هو وابنه ومشوا في وادي واسع، فجأة الابن وهو ماشي اتعثر، يعني اتكعبل كده، وقع. فلما وقع قال آه بصوت عالي، فرد لقى صوت بيقول آه بصوت عالي. فقال: إيه ده؟ أنت مين؟ فالصوت رد عليه وقال له: أنت مين؟ قال: أنا بسألك أنت مين، رد عليا. الصوت رد عليا: أنا بسألك أنت مين، رد عليا. قال له: أنت جبان وقليل الأدب. رد عليه وقال له: أنت جبان وقليل الأدب. بابا شاور له وقال له: استنى، ما تتكلمش. بابا نطق وقال: حبيبي كم أنت رائع. فرد الصوت عليه: حبيبي كم أنت رائع. بابا اتكلم وقال: أنا بحترمك جدا. فرد الصوت عليه وقال له: أنا بحترمك جدا. فالابن استغرب جدا وقعد يبص لبابا: إيه ده؟ ما هذا يا أبي؟ إيه ده؟ قال له: يا بني، هذه ظاهرة، هي صدى الصوت. صدى الصوت، بقدر ما تتكلم وبقدر ما تحترم الآخرين وبقدر ما تقدم للآخرين تكون الإجابة. أي بني، هذه هي الحياة. هو ده الدرس بتاع النهاردة. هي دي الدنيا. هي دي الدنيا. إن الحياة لا تعطيك إلا بقدر ما تعطيها، ولا تحرمك إلا بقدر ما تحرم نفسك منها. لا تحصل على الحياة إلا بقدر ما تعطي. بالبلدي كده، الدنيا أخذ وعطا. الأسلوب البسيط: هات وخد. تعطي في هذه الحياة، يكون لك إسهامات، يكون لك حاجات كويسة، تعامل الناس كويس، هتلاقي النتيجة كويسة. تفعل العكس، ما تتوقعش غير العكس. هو الدنيا كده، هو ده ميزان القوة على ظهر الأرض. فحبيبي في الله، أخي الكريم، نصيحتي ليك: قدم خيرا تجد خيرا، هتقدم غير ذلك مش هتجد غير ذلك. هو ده قانون الحياة. هو ده القانون، بغض النظر عن بعض الابتلاءات أو بعض الاستدراجات من الله عز وجل. لكن بوجه عام، حضرتك ماشي في الحياة كويس، الحياة تعطيك بقدر ما تمنحه أنت. لو بتقدم كويس هتلاقي كويس، مش بتقدم كويس للأسف مش هتلاقي كويس. أتمنى تكون الرسالة وصلت، أتمنى تكون دخلت قلوبنا. أترككم في رعاية الله وأمنه. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.